إخواني أخواتي، السلام عليكم من جديد. ناس يهضر لكم المشاكل، يهضر لكم الأحداث، يهضر لكم، أنا نهضر لكم الجريمة. أنا قدامي داز هاد الجريمة اللي غنعاود لكم عليها دابا، جريمة واقعية من قلب الحدث. خلينا هادوك اللي تيهضروا بزاف ثلاثة وقلتها لكم تيعاودوا نفس، لا نعاود لكم جريمة جديدة، هادي جديدة 2001. وقعت هاد الجريمة، وقعت قدامي أنا وأنا كنت حاضر. في سجن قنيطري ديال العواد تنقولو، حيت هذاك يجيو الناس. سمحوا لي عطيوني واحد الدقيقة الله يخليكم، نجيب واحد الكارون كيما قدامكم، وسمحوا لي الله يكرمكم خوتي اخواتي المغاربة، انا معكم. خوتي اخواتي المغاربة، كاين ناس يعاودوا لكم شي، لا ما نذكر سميتهم، هما ثلاثة تيكذبوا عليكم وتيعاودوا نفس الجرائم وتيبدلوا العنوان. ماشي نتوما خصكم تكونوا عايقين، راه كاين ثلاثة هما، حتى واحد فيهم ما تيقول شي هضره اللي هي زوينة من غير ذوك الحباسه. عرفتش الحباسه اللي تيخرج عاد خرجوا من الحبس فيهم كذا وكذا وتيعيط. انا نقول لكم كاين حباسه تيهضروا على ولاد بلادي، قسما بالله الا ما عاد تيكذبوا. كاين حباسه، انا ولد سي سليمان، ولد بلاد سي سليمان، تيهضروا على الخلفوري وتيهضروا على اطراسي، تيكذبوا عليكم. هادو اخطر مجرمين، اخطر ما كاين كاع في الحبس من غير انزاخ، داك هادو خطير هادو، ورجال. انا نهضرو معاكم، لا ما نهضر لا اطراسي ولا خنفوري، ولكن خنفوري داخل في l'affaire اللي غنهضر فيها، واخا هو ما كانش ديك الساعة تما. 2001 ياك، واحد الصباح ناضت واحد الحية، اشنيتها واحد من الأحداث تيجي الخنفوري. حابين نقول لكم، أنا ما نقول لكم شكون هو، تيجي الخنفوري. ايش داروا؟ داروا l'évasion، هربوا. اخ هما كانوا في الأحداث، كان هو صغير، كانوا في الأحداث، هما ثلاثة هربوا، جوج جابوهم على الصباح، هذاك ولد قنيطرة والآخر هربوا. باش هربوا حسكو، كي تنقولو حنا الحباسة راه تيعرفو هادشي، المغاربة تيعرفو، حسكو الكرية الفوقانية باللاما. شكون دخل لهم اللاما؟ غادي نخليوه حتى الاخر. حسكوها باللاما، ناضو شي وحدين براش قالوا لهم سكتوا، حيت هما كانوا مسكتينهم، كانوا تيحكموا فيهم، كانوا واعرين مع الأحداث. ناض واحد قال له سكت، شحال من واحد سكت ولا. ما عرفتش غنديرو لامك. سكتوا حيت كل ما هربوا، هربوا من الحبس مشاو. هادوك الجوج جابوهم على الصباح، واحد ولد قنيطرة، الاخر ما عرفتوش منين، الاخر اللي تيجي الاخ الخنقوري شحال حالته ما شدوش. بيس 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 تمشي بيساس. وصل عند بوه، باه فين غيديه؟ مشى للعرائش، مدينة العرائش ياك. مشى عند واحد الحراك، هداك الحراك جلس معاه والدار واكل شارب، بدا تجي المؤونة كدا سالين الهضرة. هداك الحراك اش غيدير؟ بلاتي غنجيكم شكون اللي دخلو اللابا، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. هذا راه فيديو مشوق بزاف وما فيهش كذوب بحال هادو اللي تيهضروا دابا، ما فيهش كذوب، هذا حدث من الواقع. غادي يحطو عندو واكل شارب كذا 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 كذا، غيجيب بوه، غيجي داك الحراق طلبو 50 مليون ديال السنتيم ديالنا هنا، 5 المليون. قال له غنخرجو لبرا. اييه، قال باه جاب 5 المليون. اش دار خونا الله؟ واش نتوما في نظركم خدم راجل ولا ما خدمش راجل؟ داكشي شغلو. بالنسبة لهذوك الناس اللي تيديروا هاد الفيديو يعني خدم راجل. بالنسبة لخويا كدا وخلان فلان بلا ما نذكر سميتهم، واحد راه دابا راه ولا مشهور هو ولا في tendance، هيقولك هذاك راه. انا بالنسبة لي ماشي راجل. ملي جاب لك باه 5 المليون، اش دار خونا في الله؟ خدا 5 المليون و déclara البروش، خدا 5 المليون كلاهم. هادشي تنعاود لكم خوتي اخواتي، هادشي تنعاود لكم، ما بغيتش نسميه ولكن نتوما عارفين. ملي قلت لكم تيجي الخنفوري عيقوا، اش غيدير؟ عيط للسلطات المحلية، يقول لهم هذا راه هرب من الحبس وكذا. عاد غيجيبوه غيردوه للحبس. دابا الهضرة كنت غنقول لكم في الاول، شكون اللي جاب لهم هذيك اللامه باش يحسكوا القرية؟ موظف اللي كان شكون هو؟ رئيس المعقل، بلا ما نقول سميتو، هو اللي جاب ليهم الذي تحول الى سجين تاهو، وكان طاغية بيني وبينكم، كان طاغية، كان اقسم بالله لما كان تيعلق بنادم في القرية تيجي يضرب يولي سجين. هو اللي جاب، منين جاب هو الاخر، الاخرين بعدا déjà déclaraو، قالوا شكون دخل، وعيجي الاخر غي confirmer معاهم. شكون الاخر اللي جاب لكم هاد اللامه باش يسكتو نتوما؟ فلان. شكون هو؟ رئيس المعقل، هو اللي دخلنا دورنا معاه، عطينا فلوس كذا كذا ودخلناه اللامه. رئيس المعقل وعارف راسو. وتنهضر على حقبة ديال 2001، مشى تحاكم تا هو، مشى للسجن، هو ولا سجين الناس السجناء. وما جابوش القنيطرة، كون جابو القنيطرة ياكلوه ولو يدخلوه في قنيطرة وتيقتلوه المساجين، حيت هو كان طاغية. داوه ما عرفتش إلى حبس داوه، غادي. قصة من القصص الواقعية اللي تنعاود لكم اخوتي. واش فهمتوني؟ باش ما يبقاش بنادم يخربق عليكم، يقول لكم شي هضره وغدا تيعاودها وكذا. انا تنعرفهم هادو كاع ديال الجرائم. هذه الجريمة من الجرائم اللي وقعت وتنعرفها انا، فهمتوني؟ تنعرفها انا، الجريمة من الجرائم اللي وقعت وتنعرفها، وتنقولها لكم من هذا المنبر. هذه جريمة من الجرائم اللي وقعت وتنعرفها انا، وتنعاودها لكم، وبغيتكم تتبعوا معايا هذا الفيديو. وبغيت نقول لكم جرائم اخرى اللي هما واقعيين، خلينا من فلان ولا فلان، هذوك عاد تيخربقوا عليكم وعاقوا بهم الناس بيني وبينكم. وكاين اللي قال جريمة قبل كورونا وتيعاودها دابا. علاش؟ حتى انا تنتصنت اي حاجة، ماشي وبعض الخطرات تنبغي ننعس، يجينيش نعس تنعاود وتنشوف العنوان هو بشكل، والجريمة تصدق لي هادي 7 سنين 8 سنين. السلام عليكم، متبقاوش تيقوا بزاف، تيقوا بخوكم رضوان اللي جاي يهضر معاكم هضره واعرة. انا ما عندي ما ندير بهادشي. اللي بغى abonner abonner، اللي بغى liker liker، اللي بغى partager partager الفيديو. ولا تنطلب منكم تبارطاجيو وتلايكيو شغلكم هذاك، حيت هاد الجريمة اللي قلت لكم دابا واحدة من الجرائم اللي هي واقعية، وتقصوا الحقائق، سولوا واش هاد الجريمة بصح ولا لا. وغنزيدكم جرائم اخرى من قلب الحدث. والسلام عليكم.